في الدنيا بالصحبة الدائمة بكل خير وبر، والملائكة أولياء المؤمنين في الآخرة. قال الله تعالى: والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. والبشائر من الملائكة للمؤمنين بأمر الله تتوالى، وكل بشارة أعظم من الأخرى. وآخر بشارة لهم في هذه الآية قولهم: ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، لكم في الجنة كل ما تتمنون وفوق الأماني، ولكم كل طلب تدعون به، نزلا من غفور للذنوب ورحيم بالمؤمنين رحمة خاصة. والنزل في لغة العرب ما يعد للضيف، وهذا كقول الله تعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. ومن أعظم وصايا النبي صلى الله عليه وسلم التي تجمع الدين كله قوله عليه الصلاة والسلام لسفيان بن عبد الله رضي الله عنه: قل آمنت بالله ثم استقم. رواه مسلم. وما أحسن أن يتذكر المسلم هذه الآيات العظيمة بعد أن يقوم بصالحات الأعمال، راغبا راجيا لله تعالى، راهبا خائفا من ربه ليرحمه ويجبره من عذابه ويجيره من عذابه ويعيده من خزي الآخرة. والمسلمون بالعمل بالاستقامة درجات، فأعلاهم درجة وأحسنهم حالا هم الذين يتبعون الحسنات بالحسنات ويتركون المحرمات، فأولئك السابقون. قال تعالى: والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. ودون هذه الدرجة درجة قوم عملوا الحسنات وقارفوا بعض السيئات وأتبعوا السيئات الحسنات. قال تعالى: وأقيموا الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. وإذا نزل المسلم عن هذه الدرجة الثانية خلط عملا صالحا وآخر سيئا، وهو لما غلب عليه منهما، وهو تحت مشيئة الله ورحمته. قال تعالى: وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم. الحمد لله معز من اتقى ومذل من اتبع الهوى، وأشهد أن لا إله إلا الله له الأسماء الحسنى والصفات العلى، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله المصطفى. اللهم صل وسلم